السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالة البحر اليوم 21/6/2026. زي شايفين يا جماعة، بحر النهاردة مشخشخ، في حركة وموجات. بالنسبة لسرعة الرياح 15، هبات 20، هتزيد معانا بعد الظهر إن شاء الله. اتجاه الريح شمالي غربي مايل للشمالي شوية. النهاردة المية عطر. توفيق للجميع. متنساش تتابعني في آخر الفيديو عشان نصير تاريخه اليوم 6 الصبح. سلام يا جماعة.